معنا من الوجوه الفنية كذلك المحبوبة، ممثلة تلفزيونية وكذلك مسرحية، عارفين تشوفوها في قعدتنا الجزائرية. بصح الجميل أنه هذه السنة ما جاتش وحدها، راهم زوج، راهم زوج. ممكن نرحب بك ونرحب كذلك بال bébé وسيلة مقران اللي حاضرة معنا وفي بطنها كذلك bébé إن شاء الله بنيتة. مساء الخير عليكم. وشوي كيما انتيا نقولوا لك صحة رمضانك. صحة رمضانك، صحة رمضان كل مشاهدينا الكرام، صحة فطوركم. الجميل في هذا العام يعني الحمد لله يا ربي بعد صبر وبعد عناء طويل، بعد 7 سنوات. 7 سنوات، الحمد لله يا ربي. لا فرحنا لك بالبزاف. ربي يعيشك، الحمد لله يا ربي عندي بنيته وراني بزاف فرحانه. وهاي حنولي ام. حتولي ام، ونتمناو انه كل مراة ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب. ال sentiment الرائع تاع الامومه، وكل عائلة كذلك، يعني زوج وزوجه يكون ان شاء الله ربي يعطي الذرية لكل كامل الناس يعني كلهم. مرحبا بك وصحة فطورك وسيله. الله يسلمك وصحة فطوركم ربي ما فيه غير الخير. والله الحمد لله. وسيله. الحمد لله يا ربي، وان شاء الله العقوبة كامل اللي مازال، عندي العقوبة ان شاء الله اللي كامل مازال، ان شاء الله كما يقولوا الله لا يحرم مؤمن. وسيلة l'émotion، voilà، هاني تفضلي تفضلي. alors نخليك تعاودي تولي شوية من الاحاسيس هادو كامل.